ركزوا على les objectifs ديالكم، فكروا في فلوس هي الاولى. l'indépendance financière هي اهم حاجة في حياتكم. الا ما كانش عندك l'indépendance financière ديالك، راك ما كتسوى والو كراجل، ما كتسوى والو الا ما كانوش عندك فلوس. باش نكونوا، فهمتي، نكونوا واضحين، نساو داكشي ديال الخرافات ديال لا الا كنتي ظريف وكنتي زوين وفهمتي كتراعي البنادم وكتعطي الوقت لبنادم وهادي وهادي، راك غادي توصل. non، ما غاتوصلش في الحياه، وما غاديش يعتبرك حتى شي واحد، وحتى شي واحد ما غادي يعطيك قيمه. وقتاش كيعطيوك الناس قيمه؟ ملي كتكون نتايا عندك قيمه، ملي كتكون انت عطيتي لراسك قيمه. شنو هي القيمه؟ القيمة هي الفلوس، القيمة هي الفلوس tout simplement. ما عندكش فلوس، ما عندك والو، فهمتي؟ ما كنقولش لكم زعما وليو مليونير عاد باش غادي يبدا يعطيكم بنادم شي حاجه، ولكن كون productif في la société، حيت ملي كتكون productif في la société كيجيوك فلوس. ملي كتكون عندك la valeur وكتعطي ديك la valeur le marché، le marché شنو كيعطيك في المقابل؟ شنو هو المقابل ديال la valeur اللي كتعطي انت le marché؟ كيعطيك فلوس tout simplement.